السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد لملعب مدينة طنجة الكبير. اليوم غنشوفوا آخر تطورات لإزالة سقف الملعب طنجة الكبير وكذلك الإنارة القديمة. كما كتشوفوا الإخوان، راه مونطا واحد الكروة جديدة تا هما باش يعاونوا بها الخدمة ديالهم لإزالة السقف. أنا نوريكم داكشي اللي كيزولو من السقف، داك الحديد وداك الصوفة، هما كيبان لكم داك الصوفات. هاد الحديدة الإخوان اللي من